بالنسبة لاختي ليلى هنا كيف ما سبقت وقلت لك، يعني الفارماسات فاش كنا في ال côté bébé راه la maman، اي بنت، اي مراة، اي واحد جا عندنا la para ما غيحتاجش انه يديبلاصا ويعاود يمشي لل parfumerie. يعني حتى les produits parfumerie، حتى اللي كيبغيو شامبوان عاديين كاينين متوفرين عندنا. la gamme Garnier كاينه، la gamme بالايا كاين، اميره العرب الغنية عن التعريف، les qualités زوينه. راه les packs ديال هادشي البقايا اللي بقاو لينا من les produits اللي كاينين عندنا دابا، شي حاجة اللي بقات لينا من مورا l'ouverture، يعني شي حاجة بسيطة اللي بقات، راه vraiment كمية الحمد لله. حيت كانوا des promos زوينين، كانوا des cadeaux زوينين، يعني كلشي تشجع تقدا في l'ouverture. وما نساوش حتى الرجال اللي فيهم خوتنا، فيهم بانا، الازواج ديالنا، وليداتنا اللي عندها وليدات. انت خصك تقضي لك والزوج ديالك باش ما ديريش حتى الوليدات تقضي لك.